السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على تأثير ديال الكورونا فيروس على الناس اللي ديجا بادين لي اونتاماو بروسيدور كومبوس فرونس. ولهذا غادي نمشيو نشوفوا السيت ديال مارو كومبوس فرونس. كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نهبطوا، غادي نشوفوا لارتيكل اللي كتبوا على كورونا فيروس وعلى الناس اللي مكونسيرنين بهم. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نهبطوا، كاين واحد لارتيكل هنايا على كورونا فيروس. كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نكليكيو عليه وغادي نشوفوا اش قالوا. دونك اون غرو قالوا بان الناس اللي عندهم لي زونتروتيان ديال كومبوس فرونس في الايامات الجايه في شهر 3 وفي شهر 4 يعني مارس اي افريل ما يقدروش يمشيو يدوزو لونتروتيان سور بلاص يعني في الانستيتو فرونسي. لا بغاو يدوزو لونتروتيان غادي يدوز عبر فيديو كونفيرونس. انا غادي نقرا لكم وغادي نشرح لكم داكشي بالضبط. Donc, كيف ما قالوا هنايا les instituts français et les espaces Campus France du Maroc seront fermés au public à compter de samedi 14 mars. يعني بأن سدوا الكامبوس فرونس et les instituts français حتى واحد ما يقدر يدخل ابتداء من السبت اللي فات et jusqu'à nouvel ordre، يعني ما حدوش إن نهار غادي يحلوا فيه البيبان ديالهم. دونك غادي نهبطوا وغادي نشوفوا هنايا قال لكم les entretiens sont maintenus par vidéoconférence، يعني ان الناس اللي عندهم لي زونتروتيان ديال كومبوس فرونس غادي يقدروا يدوزوه بار فيديو كونفيرونس يعني سكايب مع ان اجون ديال لانستيتو فرونسي. حتى واحد ما يقدر يمشي vous ne devez pas vous déplacer dans les espaces campus France، يعني حتى واحد ما يقدر يدخل الكومبوس فرونس او لانستيتو فرونسي راه غادي يضيع وقته يديبلاصا. حتى واحد ما يقدر يدخل حيت خايفين من الكونتاميناسيون، خايفين بانهم يتعداو. دونك كيف ما قلنا les candidats déjà inscrits à un entretien seront contactés via la plateforme études en France pour organiser la visioconférence. Donc الناس اللي déjà خدوا رونديفو راه غادي يكونتاكتيوكم سوا بار ميل سوا بار تليفون، غادي يقولوا لكم النهار والوقت اللي غادي يكون عندكم الفيديو كونفيرونس. دونك بلا ما تخلعوا تقولوا l'entretien ما غاديش ندوزو، غادي يكون par vidéoconférence. Les candidats autorisés à prendre rendez-vous pour un entretien prennent normalement leur rendez-vous et seront également contactés. يعني الناس اللي باقي ما خدوش رونديفو حتى هما يقدروا ياخذوا رونديفو فيا البلاتفورم ديال كومبوس فرونس، ديال الكونت ديالهم في كومبوس فرونس، يقدروا ياخذوا رونديفو والرونديفو حتى هو غادي ديرولا بار فيديو كونفيرونس. يعني دابا ما كاين غير فيديو كونفيرونس، حتى واحد ما يقدر يديبلاصا لي انستيتو فرونسي. عارفين بان هذا المرض كيتفشى بطريقه جد سريعه، دونك حتى هما خايفين من الكونتاميناسيون وعندهم الحق. هنايا في فرنسا راه كاع لي زيكول حتى من الكوميرس لي ريستورون قهاوي كلشي سد، لي سينما كلشي سد كيف ما كتعرفوا. دونك وسمعت ان بالمغرب راه حتى هي القرايه حبسات. دونك فيما غادي تكون شي مستجدات جديده في هذا الموضوع راه غادي نعلمكم ان شاء الله. دابا غادي ندوزو للبارتيه الثانيه، غادي نهضر لكم على واحد السيت سميتو اي باي كلوب. هاد السيت اللي تقدروا ديروا فيه لي زاشا اونلاين. دابا راه عارفين بان المغازات سدوا بحال هنايا كلشي سد، الناس اللي باغيين يشريو حوايج واللي باغيين يشريو سبرديلات ولا تليفونات ولا اي حاجه عارفين بان المغازات سدوا. وحتى الا مشيتي للمغازا اون ديريكت كاين خطر ديال الكونتاميناسيون، يعني خطر بان الواحد يتعادى بالمرض.
دونك كنجي غادي نتكلم لكم على هذا السيت. هذا السيت تقدروا ديروا فيه لي زاشا اون لين. دونك اول حاجه خاصكم ديروا لانسكريبسيون. كتشوفوا انايا ديجا درت لانسكريبسيون. غنوريكم الكونت ديالي وكيعطيوكم 3 اورو اوفيرت على ملي كتحلوا الكونت ديالكم غراتويتمون. دونك انا غادي نوريكم الكونت ديالي وغنوريكم حتى السيت والفونكسيونمون ديالو. دونك من بعد ما كتانسكريبتاو غادي نخلي لكم لين دانسكريبسيون في الديسكريبشن. كيف ما كتشوفوا انايا هنايا جامع 6 اورو اي 6 اورو فاصلة 10. دونك غنوريكم الفونكسيونمون. هنايا في هذا السيت كتصيبوا كاع لي مارك. كتصيبوا نايك، انا غادي نطابي نايك. تصيبوا كاع لي سيت نايك، اديداس، تليفونات، كلشي كاع داكشي اللي كيختار لكم في البال. تصيبوا علي اكسبريس، امازون. دونك كتمشيو كتكليكو هنايا جو بروفيت دو رامبورسمون وكيديك ديريكتومون. هاد السيت كيديك ديريكتومون للسيت ديال نايك. المزيه ديال هاد السيت بانه ملي كتشري منه كتقدر يرومبورسيك. بحال هنا كيقول لك رومبورسي 5%، يعني يقدروا يرومبورسيوك في الثمن اللي شريتي ديال السبرديله ولا ديال على حسب التريكوات ولا على حسب الواحد اش باغي يشري كيرومبورسيك. دونك شو دابا راه داوني هاد السيت داني السيت اوفيسيال ديال نايك. كيف ما كتشوفوا كديروا لي زاشا وكترومبورساو كيف ما كاتبين هنايا. كما كتشوفوا هنايا كاش باك يعني رومبورسي 5%، يعني غادي يرومبورسوك بحال شريتي شي حاجه ب 50 اورو ولا هذيك غادي يرومبورسوك ديريكتومون. ماشي ديريكتومون، كياخذ شويه الوقت. بحال هنايا ملي كتشوفوا ملي كترومبورسا راه كيكتبوها لك هنايا. بحال هنايا عندي لحد الان عندي 6 اورو اي 10 سنتيم. كيف ما كتشوفوا ما كاينش غير النايك هنايا. كيف ما قلت لكم كيديكم السيت راه كيتشارجا. غنوريكم من بعد. ها السيت اوفيسيال ديال نايك كما كتشوفوا. بالزوينه الواحد ما كيبقاش يديبلاصا لي ماغازان راه عارفين دابا بان بيريود صعيبه بزاف. بنادم يقدر يتكونطامينا، بنادم يقدر يتصاب بالمرض. دونك اللهم الواحد يدير لي زاشا اون لين. دونك كاينه نايك، وريتكم نايك، غادي نوريكم كاينه اديداس. كما كتشوفوا كاينه اديداس. كاينين حتى من لي زوتيل اللي باغي ريزيرفي لي زوتيل. اديداس كاين امازون. كاين امازون اللي كيرومبورسي جوسكا 5%. كما كتشوفوا كيرومبورسيوك 7% على لي زاشا ديالك. دونك كاينين نسيت نمونسيوني لكم هذه. كاينين حتى لي كود برومو. كود برومو امازون obtenez 5% كما كتشوفوا. prime pour les étudiants. دونك كما كتشوفوا كاين حتى لي كود برومو. هنايا كود برومو جوسكا 20%. كتكليكيو هنايا وكيديكم ديريكتومون امازون ولا علي اكسبريس. كديروا له الكوموند ديالكم ولا لي زاشا ديالكم، ومن بعد واحد الوقت كيرومبورسيوكم على حسب. بحال هنايا كيقول لك رومبورسي جوسكا 7%، يعني الا درتي واحد الاشا كيرومبورسيوك في 7%. هنايا نايك كاتبين 5%. كاينين دي سيت كاينين لي سيت اللي كتبوا فيهم رومبورسي 10% 9% على حسب السيت وعلى حسب لوفر ديالو. دونك كيف ما قلت لكم هاد السيت كتصيبوا فيه كلشي. كتصيبوا فيه التليفونات، كتصيبوا فيه اي حاجه طاحت لكم في البال، لي زوتيل كلشي. دونك هاد السيت هذا غادي نخلي لكم في الديسكريبشن. سيروا تقيدوا فيه. الا كان عندكم شي تساؤل خليو ليا في الديسكريبشن، خليو ليا في الكومونتيرات.
وفما كانت شي مستجدات على تطور الحالة، يعني في البروسيدور كومبلكس فرونس اي مستجدات راه غادي تكونوا في راسكم، راه غادي ندير لكم فيديوهات عليهم، كونوا هانيين. تهلاو ليا في راسكم ونتشوفوا ان شاء الله الفيديو الجاي. تشاو.